السلام عليكم الى كل الاعلام، الى كل القنوات، الى كل الاعلاميين، الى الهيئة الادارية لنادي الديوانيه المتمثلة بالسيد حسين العنكوش المحترم، الى الهيئة الادارية جميعا. احنا كجمهور اولتراس دعمناكم وقفنا وياكم وطلبنا من عندكم او البارحة انه ما توافقون على اقاله قصي منير ولا تخلون قصي منير يستقيل، لان اكو تدخلات والتدخلات خارجية. احنا اليوم اجتمعنا، الخبر قبل ربع ساعة نزل، احنا قبل ربع ساعة اجتمعنا يوم الخميس او اليوم اذا وافقت على الاستقالة، والله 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 هو كلام زلم، وش تردون تحسبونه حسبوها، تحسبونه تهديد، تحسبونه ما اعرف شنو حسبوها، والله اي مدرب للديوانية ما يجي، اي مدرب للديوانية ما يجي غير قصي منير. وهاي الوادم وهاي الاعضاء، هذا جمهور، هذا جمهور سمع المنشورات واجى، هذا جمهور سمع المنشورات واجى، واحنا مع بقاء قصي منير. وسيدنا الغالي انت تقول البقاء للافضل، هذه التخبطات اللي عندك مو مال واحد افضل، انت رئيس نادي غير افضل، دعمناك وحكينا وياك وقلنا لك احنا وياك، ولكن ما تاخذ حكايتنا، وهاي الوادم هي الافضل، هذا الجمهور هو الافضل والبقاء للافضل. انت تقول اذا بقت هاي التخبطات، لا والله سيد، الملعب انت اخذت استثمار، عوفنا النادي واحنا نمشي النادي ونرجع على 1000 دينار ولا على هاي الذلة مالتك، على 1000 دينار نرجع ولا على ذلتك، وهاي الوادم كلها شاهده على الكلام. سيد سيد، واي مدرب، اي مدرب ما يدخل الديوانيه، اي مدرب ما يدخل الديوانيه، كفيلك العباس ابو فاضل، قرار مرفوض رفضا تاما. علم والله علم ابو طه.